السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل حبايبي ومتابعيني، أول حاجة أحب أشكركم على تعليقاتكم ومشاركتكم، وأتمنى إنها تستمر. والأول مرة يشوف القناة يعمل لايك سبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. هعمل معاكم وصفة جميلة جدا، طاجن المكرونة بالفراخ. هنبدأ معاكم نقول بسم الله الرحمن الرحيم وأقول لكم المكونات بتاعة الوصفة. نص كيلو عصير طماطم، حبايتين طماطم متقطعين، 3 معالق صلصة، كيس مكرونة، نص كيلو فراخ وقطعتها شرايح زي الشاورما بالظبط، فلفل حار على حسب الرغبة، فصين توم، بصل متقطع جوانح كده، فلفل اخضر. التوابل بقى معانا هيبقى الملح والفلفل الاسود والكمون ورشه قرفه، عشان بحب احط على اللحوم عامه، فراخ لحمه اي حاجه بحب احط عليها القرفه، بتضيع زفاره الحاجه بتاعت اللحمه او الفراخ. تمام كده يا حبايبي، نبدا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه خلاص جبنا الحله وحطينا فيها الميه غليت، هنضيف بقى معلقه ملح، يجي 3 معالق زيت كده او 4 معالق. تمام كده، نضيف بقى المكرونه. انا نسيت اقول لكم على حاجه، ان المكرونه دي نص كيلو، الكيس نص كيلو. تمام كده، عشان تعرفوا برضو الميزان بتاع الحاجه، بقى الحاجه ماشيه يعني معاكم بالظبط. هنقلب بقى المكرونه كده عشان خاطر ما تشبكش في بعضها. تمام، ومش عايزاها تستوي جامد، انا عايزاها يبقى فيها تكايه كده، عشان لسه هضيف فيها المكونات اللي هي الخضار والفراخ. تمام، عشان لسه هتستوي برضو في الفرن. خلاص كده يا حبايبي، اتسلقت المكرونه، يعني قعدت يعني بالظبط كده 5 دقايق على النار لغايه ما وصلت للدرجه ديت. انا مش عايزاها مستويه جامد، انا عايزاها تبقى فيها تكه كده. بصوا هتلاقي فيها ابيض كده. تمام، هنزلها بقى على كده واوريكم برضو هنعمل فيها ايه. المكرونه ما تغسلهاش، بتاعه الكشري وبتاعه الطاجن اللهم صل على النبي والبشاميل ما بتتغسلش. تمام كده، خلاص صفيتها وهي لسه سخنه اهي. هضيف بس عليها حبه زيت كده عشان ما تمسكش في بعضها، ونقلبها تقليبه كده معانا لغايه ما اعمل المكونات بتاعتها. ونرصها بقى في الحاجه اللي هندخلها الفرن لغايه كده. تمام، جبت بقى الصلصه اهيت، اسفه الطماطم، وهنضيف فيها اللي هي 3 معالق صلصه اللي قلت لكم عليهم. ورشه كمون، رشه فلفل اسود. اعملوا حسابكم ان انتوا لسه هتحطوا على اللحمه. السكر دوت عشان خاطر مزازه الطماطم، انا بحب احط على اي صلصه شويه سكر كده بس عشان مزازه الطماطم تروح منها. تمام، هحطها بقى على النار برضو واوريها لكم. خلاص كده حطيتها على النار، هضيف بقى عليها الملح حسب ما تدوقيه معاكي. يعني عوزتي ملح حطي، ما عوزتيش خلاص. هسيبها بقى تغلي معايا لغايه ما تتسبك كده مع نفسها. وكده برضو بقت حطيت الصلصه بعد ما اتسبكت كده على النار. هننزلها بقى من على النار خالص ونعمل بقى الفراخ معاها. بس قبل ما تنزليها وهي بتغلي وهي بتتسبك كده دوقي ملحها برضو، عشان خاطر لو عايزه ملح حطيها. هي خدت مني بالظبط معلقه ممسوحه، معلقه كبيره ممسوحه، بقت بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله، جميل. خلاص كده نجيب مقلايه او طاسه تحطيها بقى على النار ونضيف فيها زيت. معلومه برضو حابه اقولها لكم، ان انت ما تحطيش زبده ولا سمنه في الطاجن، ما بتبقاش حلوه خالص. حتى لو احنا في الشتاء او حاجه وحبيتي تسيبيها يعني شويه، هتلاقي الطبقه بتاعت السمنه او الزبده موجوده عليها. الزيت احسن حاجه. تمام، يعني حطوا زيت بس. نشوف كده
معلقتين الخل بقت بالشكل ده. اهم حاجه تغسلوا الفراخ كويس وتبقى كويسه معاكم، يعني متبقاش فيها ريحه زفاره. تمام كده. انا هسيبها بس تغلي كده، يعني اعلي عليها بس النار، ما اقلبهاش برضه يعني. بفردها في الملايه او الطاسه كده. نقلبها بقى نشوف غيرت اللون بتاعها ازاي. بصوا خلاص كده. نضيف بقى البصل عليها. بصوا بسم الله ما شاء الله جميله ازاي. بصي يا حبايبي بقى، انا شلت من شرايح الفراخ حبه كده عشان اعملهم بتاع ده بفلفل اخضر وطماطم بس، مش عيالي ما بيحبوش البصل. تمام كده. نضيف بقى البصل على اللي هي على الفراخ. نقلبها بس تقليبه مع البصل. ونضيف الفلفل وثوم والفلفل الحراق. تمام. هنقلب بس تقليبه كده معاهم. انا مش عايزه الفلفل يدبل جامد عشان بيبقى شكله مش حلو خالص. حبيتي برضو ما تحطيش فلفل براحتك، هي بتتعمل ممكن تعمليها ببصل وبتاع ده وشرايح الفراخ وتبهريها برضو زي ما انت عايزه، بس ما تحطيش فلفل اللي يريحك. احنا بنحبها كده. نضيف بقى البهارات بتاعتنا، الفلفل الاسود وكمون وملح والقرفه. بصي يا حبايبي، لو عندك بهارات اللي هي الفراخ حطي، ما عندكيش مش مشكله. انا عندي حطيت. تمام. يعني عادي براحتك، ممكن تحطيه وممكن تستغني عنه. والله الاكله دي جميله جدا باذن الله هتعجبك. خلاص كده. نضيف بقى عليها الطماطم اللي احنا مقطعه. انا مش عايزه الطماطم، يعني عايزه الطماطم بس تعمل ايه، تبقى ما تنزلش الميه بتاعتها، عايزاها زي كده. والله جميله جدا عن بتاعه المطاعم كمان، ولو جربتيها في البيت مش هتستغني عنها خالص، مش هتاكليها بره تاني. بالشكل دوت. هسيبها برضو يعني بصي 5 دقايق بس الحاجه تدبل فيها، وبعد كده ايه انزلها برضو معاها من على النار ونشوف هنعمل ايه. وطالما كده الميه بتاعتها نشفت خالص يبقى كده استوت مني، يعني ما تقلقيش مش هتلاقيها نيه باذن الله. ولو فاض برضو معلومه جديده، لو فاضت منك في الطاجن، لو فاض يعني منك مليت الطاجن بتاعتك وفاضت، ممكن تعمليها على انها شاورما وتجيبي جنبها عيش او تعملي جنبها كريب، هتبقى جميله جدا. بصوا كده خلاص هطفي عليها، شكلها جميل جدا وريحتها تحفه. هنعمل بقى نقلب الحاجه مع بعضيها. هاخد كده
انا عشان عندي ما بياكلوهاش ببصل، فهضطر ان انا اشيل حبه اقلبهم لوحدهم وبعد كده بقى ارصهم لوحدهم. اهي هنجيب بقى الصلصه اهي. الصلصه جميله جدا، ريحتها جميله جدا اهي. نقلب الصلصه معاكم كده تمام اهي. ماشي. هنجيب بقى حاجه دلوقتي، انا ما عنديش الطاجن اللي هو الفخار دوت، فعندي لو عندك اي حاجه، عندك الفويل، طبق الفويل عادي ممكن ترصي فيه وما تقلبوش. لو مش عندك عادي، انا عندي اللي هما الاطباق دي عادي بتدخل الفرن مش هعملها اي حاجه. هنضيف بس كده في ارضيه الطبق كده، ونضيف بقى اللي هي الفراخ كده، نغسلها بس كده، ونضيف بقى عليها الايه المكرونه. وهوريكي برضه تعملي ايه. بقت بالشكل ده كده اهي. ده كده اول واحد معانا، وبرضه هوريكم هرص كله يعني هوريكم عملت ايه في الاخر. تمام كده اول واحد معانا اهو بالشكل ده. بصوا عامل ازاي. حبيتي تنقليه في الطبق انقليه، ما حبيتيش براحتك. انا كده هنقله بصوا يا حبايبي عامل ازاي، تحفه. جميل جدا وريحته جميله جدا ما شاء الله. شوفوا بقى وقولوا لي ايه رايكم. اي حاجه حابين تعمل يعني حابين نعملها لكم اكتبوها لي في التعليقات وانا اعملها.